السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الحاجات المهمة جدًا في أي موقع إلكتروني هي سرعة الموقع نفسه، وسرعة الموقع نفسه بتعتمد على حاجات كتير، يعني بتعتمد على الاستضافة اللي أنت شاريها عشان الموقع، وبتعتمد على طريقة تصميم الموقع نفسه والصور اللي موجودة فيه وحجم الصور ومساحتها، وبتعتمد على حاجة تالتة من ضمن الحاجات اللي بيعتمد عليها سرعة الموقع، حاجة اسمها الcaching plugin. أو الإضافة اللي إحنا بنحطها للموقع عشان تعمل عملية تخزين مؤقت للصفحات، وتسرّع ظهور الصفحات للمستخدمين اللي بيستخدموا الموقع دوّة. وإحنا بنتكلم عن موقع WordPress بالتحديد، وموقع WordPress يمكن تقريبًا 30% من المواقع اللي موجودة في العالم حسب الإحصائيات كلّها تقريبًا شغّالة بالWordPress. أنا جرّبت إضافات كتيرة جدًا، أشهر الإضافات كلّها جرّبتها، بس بصراحة يعني ما استقريتش، بالِف وارجع في الآخر لنفس الإضافة اللي هاكلمكم عليها النهارده، يمكن في ناس كتير تعرفها وفي ناس ما تعرفهاش، هي إضافة WP Rocket. تمام. إن شاء الله إحنا هنشرح دلوقتي إزاي نرفع الإضافة ديّة ونوريكم الموقع الرسمي بتاعها ونعرّفكم الأسعار بتاعتها، ماشي. وفي نفس الوقت هاوريكم إعدادات مهمة جدًا عن تجربة أنا عملتها في الplugin، خلِّت الplugin توصّلني لأعلى أداء في الموقع بتاعها، يمكن دي حاجات كتير ناس ما تعرفهاش وناس كتير ما شرحتهاش في الفيديوهات، إنما أنا هاورّيها لكم النهارده أسرار وحاجات بسيطة إحنا هنعدّلها في إعدادات الplugin هتفرق معانا كتير أوي. مش كده وبس، إن شاء الله في الdescription لو بتشوفونا على اليوتيوب أو على صفحة الفيسبوك، في الdescription تحت هاحط لكم رابط يوديكم على الصفحة الرسمية للموقع لو عايزين تشتروا الإضافة، وفي نفس الوقت هاحط لكم كمان رابط لو عاوز تجرّب الإضافة مجانًا، أنا شاري الإضافة وشاري الترخيص بتاعها، وهاحط لكم رابط لو عاوز تحمّل الإضافة وتشتغل معاك بترخيص للأبد، وفي نفس الوقت هيشتغل معاك عادي جدًا، بس طبعًا هتكون غير قابلة للتحديثات، بس ده بغرض التجربة، يعني اللي عاوز ينزّل الإضافة أو الplugin على الموقع عنده ويجرّبها وإذا عجبته يروح يشتريها بعد كده، فأنا هاحط لكم التحميل بتاعها مجاني جدًا بدل ما تدفع فيها $50. تعالوا دلوقتي نروح نشوف إزاي نثبّت الإضافة ونشوف الموقع الرسمي ليها وكل التفاصيل اللي أنا قُلت لكم عليها ديّة دلوقتي، تعالوا نشوف. أولًا زي ما قُلت لكم الإضافة ده الموقع الرسمي بتاعهم اسمها WP Rocket وأدي الأسعار بتاعتها، هنا السعر دوّة اللي هو $50 ده لواحد one website يعني الموقع واحد بس، لو عندك 3 website $99، لو عندك أو في الترخيص اللي هو الinfinite يعني تحطها على عدد لا نهائي من المواقع الإلكترونية أو للWordPress ب$250، وطبعًا دي بيستخدمها الشركات اللي بتصمم مواقع كتير، فممكن يشتروا الترخيص دوّة ويشتغلوا بيه عندهم. طيب إزاي إن إحنا نضيف الإضافة في الموقع بقى عندنا والسر اللي أنا باقول لكم عليه في الإعدادات البسيطة اللي هنعملها وتفرق معانا، إحنا هنروح هنا على الplugins، طبعًا ده أنا موقع عامله للتجربة عندي، وهنضغط على add new وهنضغط على upload plugin هتبقى الإضافة طبعًا الplugin موجود عندي وchoose file وهاشوف أنا الplugin موجودة عندي فين على الكمبيوتر وهاختارها، أنا هاختار أهو الplugin موجودة عندي وهاضغط على كلمة open بعدين نضغط install now. طبعًا عندي لوحة التحكم بالإنجليزي بس طبعًا مش هتفرق عربي من إنجليزي مش هيفرق، هاضغط على activate plugin أو تفعيل الإضافة، وخلاص كده زي ما أنتم شايفين ظهر عندي هنا كلمة WP Rocket الخاصة بالplugin بتاعتنا، وفي نفس الوقت هنعمل refresh بس كده، وهنروح نضغط على الإضافة عندنا فوق WP Rocket، هيفتح معايا الصفحة الخاصة بالإضافة، وأنا خلّيت اللغة الإنجليزية عندي في الموقع لإن يعني أغلب الplugins ديّة لمّا بتخلّيها باللغة العربية أو الواجهة العربية، هو الموقع كده بالعربي، لإن أنا مخلّي لوحة التحكم عندي بالإنجليزي عشان تظهر عندي الإعدادات هنا مضبوطة. زي ما أنتم شايفين دي الإضافة اللي أنا عاملها لكم ممكن تحمّلوها مجانًا، الlicense بتاعتها infinite عدد لا نهائي من المواقع، وتنتهي معايا يوم 1 يناير 2030 يعني اشتغل عليها وجرّب عليها ما فيش أي مشاكل، طبعًا ما فيش أي مشكلة في الموقع هتحصل معاك، هتشتغل عادي جدًا، بس هتكون غير قابلة للتحديثات زي ما قُلت لكم. طيب أول حاجة هنعملها بقى في الإعدادات المهمة جدًا عشان الإضافة تشتغل معايا كويس، إن أنا هاروح على أول حاجة أضغط على كلمة cache، وأول حاجة هاعلّم هنا هو مش موجود عليه، هاضغط على enable caching for mobile devices ماشي، وبعدين هنضغط على save changes،
الإعداد اللي بعده ده إعداد مهم جدًا، جدًا، جدًا. تأكد إن الرقم الموجود هنا صفر ما يكونش أي رقم تاني، ماشي؟ لو رقم مختلف مثلًا 10 أو 6 أو كده لأ، أنا عاوز أخلّيه على رقم صفر. بعدين هاروح على الfile optimization وهاضغط على minify. طبعًا بقى دي الإعدادات اللي هتزوّد سرعة الموقع زيادة. minify CSS، هاضغط على activate، combine وأضغط activate، وبعدين أضغط على optimize CSS delivery، ماشي، وأضغط على load، تمام. وبعدين أنزل تحت وأختار minify JavaScript activate combine JavaScript activate load JavaScript. والإعداد الأخير delay JavaScript execution ده أنصحكم محدش يفعله، إن في بعض الصفحات والمواقع سبب لي يعني سبب فيها بعض المشاكل أو مش مشاكل، إن أنا كنت باحط بعض الحاجات اللي هي الجرافيك اللي هو أصلًا JavaScript، تمام، وكان بيسبب تأخر في تحميله. فالأفضل خلّي دي كده إيه فاضية ما تعلّمش عليها، وهنضغط على save changes. في بعض الإعدادات الأخرى دي كده الإعدادات الأساسية اللي بإذن الله هتفرق جدًا، جدًا، جدًا في سرعة الموقع عندكم. لو رُحنا بعد كده على الميديا أنا مش شغّال بيها، حاجة اسمها الlazy load يعني يتأخّر في تحميل الصور. أنا ما باحبش أشتغل عليها الصراحة، أنا باحب الصور عندي تبقى على الموقع شغّالة عادي جدًا، بس بنضبّط المساحة بتاعتها بحيث إنها تحمّل مع الuser بسرعة. أنت لو عايز حد فيكم عايز يفعّلها يفعّلها، إنّما أنا عن نَفْسي ما باحبش أفعّلها. الpreload لازم أضغط، دي بقى حاجة ضرورية جدًا، أضغط على activate preloading، ماشي، ونضغط على activate sitemap based cache preloading، وهنا برضه هنضغط على enable link preloading. لو ترجمنا الجزء دوّة، ده بيقول لك إن معنى كده إيه، لو في شخص عندك في الموقع وقف بالسهم بتاع الماوس بتاعه أو الفارة على رابط، وقف عليه كده مثلًا على سبيل المثال، ماشي، وقف على النص ده والنص ده كان في وراه رابط بيودّي لصفحة تانية على الموقع عندك، فهو هيبدأ يعمل تحميل في الكاش للصفحة اللي المستخدم دوّة رايح عليها، بحيث لو ضغط على الرابط ده تفتح معاه الصفحة بسرعة، ماشي، وهنضغط تحت على save changes. وخدوا بالكم إن إحنا كل حاجة بنعملها، يعني كل صفحة باروح عليها أو إعداد هنا أو التاب بتاعة الإعداد دوّة، لازم بعد ما أخلّصه أضغط تحت على save changes عشان يعني نحفظ الإعدادات اللي إحنا عملناها. هنروح على بعد كده advanced rules يعني مش هنعمل فيها حاجة. الdatabase بقى دي اللي إحنا جايين فيه ده، دي شوية إعدادات فرعية مش أساسية. الdatabase أنا ما حبيتش ألعب فيه صراحة، ده بيعمل شوية تحسينات في الdatabase الموقع عندك. الCDN ده لو بنتعامل مع حاجة اسمها الCDN، أكيد الناس اللي شغالة في تصميم المواقع عارفينها، إن الموقع عندك بيبقى متخزن على كذا سيرفر على مستوى العالم، بيسرّع يعني سرعة فتح الموقع، بيكون ليه تخزين مؤقت، مش مجالنا دلوقتي. آآ لو دخلنا على الimage optimization دي هينزّل لك إضافة تانية للموقع. الإضافة ديّة بتضغط أي صور موجودة في الموقع، بس الإضافة ديّة في جزء منها مجاني وفي جزء منها بفلوس. لو عاوز تثبّتها اضغط على install imagify. كده إحنا شرحنا الحاجات الأساسية في إعدادات الplugin اللي تخلّي فعلًا الموقع يفرق في السرعة كتير. وتعالوا أورّيكم دلوقتي أمثلة على مواقع أنا مثبّت عليها الplugin. لو رُحنا مثلًا على موقع زي دوّة، وتعالوا أورّيكم مثلًا موقع أنا مثبّت عليه الإضافة هبة حداد.com مثلًا على سبيل المثال. لو ضغطت كده زي ما أنتم شايفين الموقع فتح معايا بسرعة إزاي، ماشي. تعالوا نشوف موقع تاني مثلًا مروة حسين دوت كوم، وده كان موجود عندي. لو ضغطنا كده برضه نفس الحكاية ما شاء الله، شوف سرعة الموقع عاملة إزاي، رغم إن في صور وفي حاجات كتير في الموقع تحت، إنما شوفوا سرعة تحميله واللحظة الأولى لتحميله كانت عاملة إزاي. إن شاء الله يكون الشرح عجبكم وتستفيدوا جدًا من الإضافة ديّة. إن زي ما قُلت لكم أنا جرّبت إضافات كتير في وظيفة الcaching للموقع، وكل مرّة استقر على الإضافة اللي هي اسمها WP Rocket اللي شرحناها النهارده. إن شاء الله إنكم تستفيدوا منها. وزي ما قُلت لكم اللي عاوز يحمّل الإضافة هتلاقوا في الdescription سواء على اليوتيوب أو على الفيسبوك، هتلاقوا رابط لتحميل الإضافة من الموقع الرسمي، أو رابط يوديكم لصفحة عشان تحمّلوا الإضافة مجانًا
بغرض التجربة. وفي النهاية ما تنسوش الاشتراك في الموقع، متابعة صفحة الفيسبوك، ولو عجبكم الفيديو يا ريت تضغطوا لايك، وأي تعليق أو أي استفسار اكتبوا لي في التعليقات على اليوتيوب أو على صفحة الفيسبوك، وبإذن الله هنجاوبكم عليها. ونشوفكم الفيديو الجاي بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.